وبالنسبة لموضوع الفساد للي حاول البعض الساقوا فينا، السلطة السياسية مشكورة، وهذا الشيء كان كتير أساسي ومنيح وهو دافع لنا إنه تأكدوا إنه كل هالافتراءات والأضاليل اللي كانت صادرة من ناس قد يكونوا هن متضررين، وحتما هن متضررين من إنه شخص عنده تاريخ، وهو ما منيح الإنسان يحكي بحاله، هن اللي كانوا متضررين. الحمد لله الله سبحانه وتعالى أنصفنا، السلطة السياسية أنصفتنا، وأنا بوعد الجميع البيت المفتوح مثل ما كان حيضله مفتوح، وخدمة الناس هي واجب وحق علينا، وإن شاء الله الله يقدرنا. مثل ما شفت اليوم العالم المحبين، الأهل، الطريقة، التعبير عن المشاعر، على الرغم من أنه أنا كنت داعي لحتى ما نعمل حفل استقبال، بس الناس أصرت بمحبتها لإلنا، وأنا اللي كنت خادم لهالناس هيدي من أكثر من 30 سنة، بوعدهم أنه حضلني خادمهم، وهن بيعرفوا أنه هيدي الخدمة هي قربة إلى الله تعالى، ونحن خدمة الناس عبادة، ونحن بدنا نشتغل لحتى نقوم بمهماتنا اللي موكلة إلينا، هي مكافحة الإرهاب، الحفاظ على أمن البلد، مكافحة الفساد.